بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. إخوتي الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. معكم معتي جاني. أول حاجة نشكركم، بارك الله فيكم على التفاعل تاعكم مع المنشورات، جزاكم الله خير. وهذا إن يدل على الناس راه حابة تتعلم، راه حابة تافونسي في مجال تربية الطيور. بسم الله ما شاء الله. إخوتي، والله العظيم لا شوف هذا الفيديو راني مش نوضعه. صارت لي البارح حل قصة، سبحان الله العظيم، إلى حد الآن راني مخلوع والله العظيم. سمعوا القصة وكملوا معايا حتى التالي. من بعد صلاة العشاء خاوتي تعشيت، ريحت شوية، جيت نرقد خاوتي. فإذا بالهاتف بقى يصوني، الهاتف بدأ في بقى يرن. أنا غالبا في الأوقات هذه تاع النوم كل شيء ما رفدش الهاتف، لأنه نحب نريح باش نعاود نبكر الصباح إلى آخره. الواحد يصلي يمشي يعاود العمل، في الليل غالبا ما نرفدش على رقم اللي ما نعرفوش. صونا المرة الأولى ما حبيت نرفد، ثم المرة الثانية ما حبيت نرفد، الثالثة قلبي ما طوعنيش. قلت بالك والله في نيتي، قلت بالك مش عارف لأنه أصحاب الطيور هما اللي يتصلوا بيا غالبا. قلت بالك إنسان عنده طير مريض، بالك الله أعلم. المهم رفدت عليه، السلام عليكم أخي، لا بأس بخير. السيد بقى يهضر معايا في الحلق تاعو، حلق مبحوح. قال لي خويا معاد اسمح لي اتصلت بك في هذا الوقت. قال لي والله ولكن ما لقيتش لما نعيط لك الا انت. قال لي خوتي ما نعيط لهمش، نعيط لك انت. قال لي حاب نفرغ قلبي ليك. قلت له يا اخي خيرا ان شاء الله، قول لي كاش ما تحتاج، ولا سبحان الله الشي اللي نقدروا عليه رانا هنا في سبيل الله. المهم الاخ ما قدرش يهضر، بقى يبكي والله. شوف إخوة الأعزاء، يبكي بحرقة. قلت له يا أخي قلت له واسبي، قول لي احكي لي، راني خوك في الله، راني مثل الأخ تاعك الذي لم تلده أمك، غير احكي لي واسمك. قلت له شوف، قلت له لا تقنطوا من رحمة الله، الإنسان ما يقنطش من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. قلت له احكي لي وأنا أخوك وإن شاء الله نصيبوا حل هذا المشكل. قال لي معاد المقنين تاعي مات لي. قلت له الله أكبر. قلت له قدر الله ما شاء فعل. قال لي بصح ماشي هاد اللي راني خايف منها. قال لي أنا دخلت من العمل، تعشيت كليت شبعت. قال لي مشيت شفت المقنين لقيت الماكلة ما عندوش، نسيتها. وبقى يبكي، قلع يبكي خاوتي، يبكي بحال الطريقة اللي والله في حياتي جامي شفت إنسان متأثر ويبكي على مقنين كيما هذا. إنسان كبير ماشي صغير، ولا إنسان كبير خاوتي، باين لي كبير يبكي. قال لي خويا معا شوف الكلمة اللي أثرت فيا، والله أثرت فيا إلى حد الآن. راني نحكي لكم والله لحمي شوك، والله لحمي شوك خاوتي. الكلمة اللي أثرت فيا بزاف، قال لي أنا خايف من عذاب الله عز وجل، قال لي أنا خايف ربي يحاسبني. والله شو سبحان الله العظيم، سبحان من قذف في قلب هذا الإنسان، سبحان من قذف في قلبها الرحمة. سبحان الله والله لا شوري نحكي لكم وعاود تأثرت والله العظيم. لأنه شوف القصة هذه البارح والله ما رقدتش ولا نخمم في السيد. فصبرت وقلت له الإنسان سمي الإنسان لأنه ينسى، الإنسان ينسى. قلت له أنت ما درتهاش متعمد، قدر الله ما شاء فعل. قلت له هذاك الأجل تاعو صاي الحق، الأجل تاعو الورقة تاعو طاحت. كيما الإنسان يموت، أنت كنت فقط السبب. المهم صبرت وعملت له حل موعظة صغيرة هكذا. سبحان الله العظيم والله لا نخلعت. فتذكرت والله في ذيك اللحظات وانا نتكلم معاه تذكرت قصة الرسول صلى الله عليه وسلم مع الصحابي أبا عمير. هذا صحابي كان صغير وكان يربي طير كان مسميه النغير. فيوم مات هذا الطائر، هذاك أبا عمير قعد هكذا يبكي عليه، يبكي على الطير. فمر عليه النبي صلى الله عليه وسلم، الإنسان الكريم الحنين، شوفوا ذاك الصحابي. قال له يا أبا عمير ما فعل النغير. سبحان الله العظيم. فأنا بروبوزي عليكم خاوتين،
والله شوف، ربي شاهد اني راني في حل لا سيتوياسيون اللي ما نقدرش يعني نعطيه مقنين ولا. الله غالب، راني كما قال نبروبوزي اللي حاب ان شاء الله نفرحوا هذا السيد باذن الله، نشريو له مقنين خاوتي، نشريو له مقنين كوبلور ما شاء الله، ونبعتوه له لتيبازا ان شاء الله، الاخ من تيبازا ان شاء الله نفرحوه ونجبروا الخاطر تاعو اللي يتبرع يجي عندي الخاص، وانا اولكم ان شاء الله نتبرع صاي، حتى انا نتبرع ما نقولش المبلغ شحال، نتبرع بنصيب ان شاء الله. اللي حب يتبرع يتبرع يجينا الخاص باذن الله، ولا يتصل بيا في الهاتف ونفرحوا هذا الاخ في سبيل الله. السلام عليكم.